السلام عليكم. شلونكم ماجورين؟ والله مزين. لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ الناظري. هذا الصور هاي. خلينا نصور. لا نصور لا مو حتى كثير. ايوه اللي خوش. ياسمين. لا ياسمين. حياكم الله، اهلا وسهلا على زيارة زايد خير اهلا وسهلا.
ما عادش فيها والله. ما عادش فيها. ما قدرت تطلع بالتلفزيون؟ محمد؟ محمد؟ هطلع تطلع بالتلفزيون؟ خلي شعرها لا سيارة هذا. هاي اليوم ماشي يلا لو هيك قاعد الله يدار سهل قلبي
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم بارد هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه كل زين كل زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي يسكت والله يسكت مشيني ما حكيت ولا طبيعي زين وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلونك ما ثاني جبنا نبيل بالنسبه للبقره وين احمد؟
دير بالك Thank you.
تقبل وين قاعد؟ الله يبارك. سهل يا قلبي. تروح 100 جنيه تروح.
مفيش منبر مفيش منبر لو صور بعدك
حتى كثير محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد حيدر اهلا وسهلا مفيش منبع مفيش منبع لو صور له بعدك